بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله ومصطفاه من رسله وأمينه على وحيه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا اللهم ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقوى وإخلاصا وتوفيقا وسدادا يا رب العالمين. أما بعد، حرم يا مسلم ماسو كدو إما سبب الدنيا كنت ربيع الأول لكاون في تلون هجرة سادوبن يردون في دون لكو تلورين 1447 شهر 3 يوم 21. درس الجريد جبرين ونواي دير ما سبدا على كتاب معالم التنزيل تفسير إمام بغوي رحمه الله تعالى رحمة واسعة شمادا ذكرانيا. درس كوي على كراتيا سلسلة ترتيب كتاب براء على كراتب الرجال 138 مجلس وجل مجلس اليمين تكون لكو وسكن وأن لا لسمر مقران زور بإذن الله تعالى. عند قوله تعالى سورة التوبة: ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. شلان تشينين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يقول الله تبارك وتعالى: ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. تاجي آية هذا سبب نزول لشلام دي إما غزوة تبوك كلادن درس اللي انت لادن معناه كم زكوزنا غزوة تبوك كلادن داجي منافق كالاد نادون الليتين مارغانا كرو شاما دينا تبوك حدود أويدن أردن ندن غانا چنت يو وقت دي وقت بيلار والزنا داجي أتن نبت مكجور والزنا لو روازنا لادن داجي منافق كالاد عذر سوزا زمزا عذر غوغوزا daji ande yarin ga yanda ala ga me sandiro uzuru zare daji sumo kalas daji ram ko kolzu sandiya leono lad jiren zamaro uzuru za lad ko saran shirin munafiq bultin marshi ma sandiya dabsu adiye kala dan kamande yono walau aradu al khuruja chakwa sandide munafiqara nafsana ma adon gazwa duro lodu karun zambero wallono la a'addu lahu udda chakwa dawartana abile udda ndo balimi dono shilan daji kriwti din masodo wa dawartana lodur amma buroman shi haza nafsana muko dono rabiza na nyanza loyeba ko san munafiq karun zalan begina kaduru walakin kumande gujin abina karo kari Allah bi'athahum sandiya mazaktu kumande songoru kumande kono wa thabbatahum kumande sandiya suloizu suro madina irin nabkada wa qila qu'udu sandiya kumande rabigul namno nabturam darum ma'al qa'idina amdono leturo wazara amdono مع القاعدين على إما أمدنا قصاي سنديا لورا دبسنا ماد أو منافقاري سرون يندي كلتور أو كمواصل ولا سنا ناسو كلام زلان كريو بامادي كلورين يندي كلتور نمنو كمان دي سندرون جاي يقولون جاي والله أعلم. إمام بغوينا آيات فسردين لنا ولو أرادوا الخروج إلى الغزو كرودر اللورو شا سرانا رولنا لا عدوا له أي لا تأهبه أي لا تهيئوا شكوى دورتنا عدة أهبة وقوة أبيسوله السلاح والكراع سلاح دبالي من والكراع فرن زلاسو كريمون زلاسو كورون زلاسو زلاسو دم بام كريود اللي تشاكو هذا ودورزن أما سنديبو رومان ينزل لتيبه ولكن الله كره انبعاثهم خروجهم لونزدو كمان دي ينديا سنديا كله لتبسراني شرور ولونا بنما دي ذاتو كارن سليم فثبتهم منعهم وحبسهم عن الخروج كمان دي سنديا لودرو سرير دبكونون وقيل كمان دي سندرو اقعدوا في بيوتكم نمنو فاندولادن مع القاعدين أمدن نفسه يعني أمدن نفسه دسوله من المرضى أمدن دسو والزمنا أمدن تيزان كوسا سنديا لازم زنا صور وقيل معلومة لا يدا مع النساء والصبيان كمواصل دولي أسرع سيسرون غاينم نون يندي سنديا دي قوله عز رجل جل كم باجي وقيل أي قال بعضهم لبعض بريمة تفسير بريد كمان دي سرنا نوغل زور
تفسير معلومة لا سندما كمان زار بعضهم لبعض اللون زار لو درون اقعدوا نمنو وندو لوي وقيل كروك مانا يكلا دي تفسير ده أوحى إلى قلوبهم كمان دي كارون زار كولجو وألهموا أسباب الخذلان لو بعد كمان دي كارون زار كولجو دا جنب كدان كمان دي عزل رجل لك أمباجي قل لو خرجوا سنديار تشاك ما فرن لك ما تشولورو ولونا فيكم سرندن سولو كريودر لزيا أبي واجن ما زادكم إلا خبالا ينديا ترستا فتنة دعنيا لون زادن أوانغلا با وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرهم بالجهاد لغزوة تبوك كريو تبوك ريال أرول لنيو سنادن فضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم عسكره على ثنية الوداع بكتير مدينة إذن وضرب عبد الله بن أبي بن سلول وعبد الله بن أبي على ذي الجدة شدي دول أويلا مدينة مدمن داجي أسفل من ثنية الوداع ولم يكن بأقل العسكرين يعني أمدون شازا سانا منافق كادي غانا شازا سانا ده شلي أنا عبد الله بن أبي القرآن زبور من مدينة دو إسلامي سنة لأن تروار غاروانو داجي فلما صار رسول الله صلى الله عليه وسلم nalan baran dia sawan za sabtana shi Abdullah ibn Ubayy munafik kasha za sana sabtana ladin da gi baran dia sallallahu alaihi wasallam da diwal tabuk ke gozu sha sawa sha sarana da mu'minna da lati badi zana ladin takhallafa anhu Abdullah ibn Ubayy fi man takhallaf lo rawada min al munafiqina munafika ka da solo yin ladin wa ahlu rayb amdono shaw karun zan shaw imanat tawatsi karun zan yoyotun ka shurru maswadade طيب فانزل الله تعالى يعزي نبيه صلى الله عليه وسلم كمان دي دا كان غيم ذات تاجتور ابي قلزو بندي كارون كنت زيرو دي لو خرجوا يعني المنافقين سنديار ينديا ذا ساچو لور فيكم اي معكم سرون دالن ما زادوكم الا خبالا اي فسادا وشرا بنا او ديبي او نيا ذا سالي زينا قرو الله او انغلالا سندي باديا ومعنى الفساد ايقاع الجبن والفشل بين المؤمنين وتهويل الامر ورمو من نانا يقول زين yandi kuma le no room kriwonu yin wayde room de kala mando ado bari men zai num galan za num dunon za kuma na le no yari yimbaru le no ran auladu yaw ya desel karun za de kutuza sandiya solayro sade kasalan na walza le zan marasa kriwu sadin bara walji lano karu duno hamas bara wallo na rangum kriwu din ba طيب هذا حل منافقين طيب ولا أوضعوا خلالكم تقوى أسرعوا خلالكم سرون دولار وسطكم بإيقاع العداوة والبغضاء بينكم بالنميمة يادم كدلان ونقل الكلام من البعض إلى البعض فلان جايس يقول لنا فلان جايس يقول لنا ما أنا يادم كدي نميمة يسد بيعلم رشنا كرسولنا رمتشمتيمبا بناتين نعم طيب دايي كمان دي أدمارو وقيل لو أوضعوا خلالكم أي أسرعوا فيما يخل بكم أو بناجين يبغون الفتنة أبي مراد نزاو سندي فتنة كتشن دو فتنة سنقول مراد نزاو رغنو كريور دوار أي يطلبون لكم ما تفتتنون به يقولون أبي قول زينا من نادرو لقد جمع لكم كذا وكذا أمت كذا ونندر سبسانا يندج زين دفنجلا لينودو ماري وإنكم مهزومون كنسر فندوة وسيظهر عليكم عدوكم leno wik sandia kriwonu yar nyendia baksa chanine muko nyendia sataine kuma adin dorno nyende tumano kriwjin na ay mara waljin ba rumus nyendia chanu rubut nyendia chanu desul wallu ya aday sanjiro gulzai adama fit zado وقال الكلبي رحمه الله يبقى الفتنة يعني العيب والشر وقال الضحاك الفتنة الشر أو الشرك ويقال نعم وفيكم سماعون لهم من كمان wanda kuma am dono fitna nyanda so koten don songor maze nano suron dola don kuru amma na zara kirintuma sammaun amma na zara kirintuma bejon jaka mana zara kirintuma bara wallo na wai mani le zai mana da kame manaja kam kirintuma so wandiya don manajin amma mana nimin don duman ci sunyoro wallo na aw ai mani qala mujahid ma'anahu wa fiikum muhibbuna lahum suron don amsan dia sarana be yu'adduna ilayhim ma yasma'una minkum يادم كودي سدين نان دولار نفسا ناد او لا نيندي خطه عسكريه لا كم لا غلوا د غوزا ساد من كادر بولزي قال كروب وفيه سمعون لهم دول وهم الجواسيس سليما
سيرو مانا دغودا ساهل قال قتالة وفيكم مطيعون أمس درتي تمام بيجي أيسمعون كلامهم ويطيعونهم والله شكما لدى عليم شنوت من تانوزنا بالظالمين أمدونو نم أشيلا نسكن ظالم زنا كمان دي سدي سمانو زنا أما نفسنا وجل سنجا قال لقد بتغوا الفتنة من قبل كوغني فتنة عرب بديادا يم gade buraman yimadin guraman fitina da kwatan doro kodoro zamzana badizana do kamande sandiya banaji so wandi ay talabu sadda ashabika an ad-din wa raddihim ila al-kufr abiburodin yaza sai islamu gasana lan abdullah bin ubayr tizu taraida zina wande amadi nawdu muslim zai duro lakin yaqra da ma yimkiri uhud ladin wa takhdhil an-nas anka qabla hadha al-yawm ka fi'li abdullah bin ubayr yawm uhud hina ansarafa ankum bi ashabi ثلث الجيش ينغزو أكد العدد جيش بسرعة يقول في نمان سورة فلسما بوزو ولا أبنان كالين يكرو دين سورة مرينا يرون يلوغني المانا يفانتورو نواو تلوسو ثلث جيش بوزو دازو ولا لكن أكتما كمان دي أدين ذكري تيري تومزينا عدد كريزي موانجنبا كريرو والزي موانجنبا نعم ثم قال وقلبوا لك الأمور وأجالوا فيك وفي إبطال دينك الرأي والتخذيل عنك وتشتيت أمرك أو جلي كذا سدنا عداوة يرو سدنا عشر لم نقوز سلام قدر بلدانا نكلا أمدا سديامين أوادي نمدا بستم سدنا سماسو سدنا لكن حتى جاء الحق النصر والظفر كمان دي أدين ذكري كده وظهر أمر الله أدين كما يذكريونه لأن أدين كمان دي شاكر دين بني آدم دون صبي وهم كارهون وزنوا الترماجين كثير ولون ثم قال قوله تعالى ومنهم سرون زرادين دي سرون بكايد من يقول كم قلت معنا من يقول إذن لي ولا تفتني هذا معنى هذا شما منافق كارون الجد بن قيس والزي ما شما معنى هذا قل وكما كريول لأنه يعد وندي واري زب سمي وندي وافيتنا سكيمي إذن وشي سرون مدينة إنمك أبيرون شي إذن زد زعمتنا أبيرونه إمام دي رحمه الله قال نزلت في جد بن قيس للمنافق وذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم لما تجهز لغزوة تبوك كريو تبوك اللي ترى براء نرشا سوان ذا دورتا شبك زانا لدن داجي قال يا أبا وهب هل لك من جلاد بني الأصفر أبي إلي بني الأصفر شما أمرو ملنيا كرونيا دي يلا دي يعني الروما نعم تتخذ منهم سراري ووصفاء لين سنديا كريونين جانين ne sandila ren fandum cirraso kamwaso fandum gonum ismin bilarono abiya ilenu min wanona فقال جد يا رسول الله لقد عرف قومي أني رجل مغرم بالنساء كما يندي سماينو زنا واد زورو كامورا كنا أمارك كنا دي قويمبا وإني أخشى إن رأيت بنات بني الأصفر أن لا أصبر عنهن لأنه سنديارك كنا دي قويمبا سندي بني الأصفر نمزيرو رسوس وتلون جمال سنديلا بيرفع زنا إذن لي في القعود ولا تفتني بهن وأعينك بمالي عند يورو إذن شيء نمجي مدينة أما ترمى لينجي ينال منلان بناين أورونو شلان بناتو لأنه كريود ديو إسوي دون ينجروا يكلم قال ابن عباس رضي الله عنهما اعتل جد بن قيس ولم تكن له علة إلا النفاق نادين عذر غوزنا بكونو أو عذر غوزنا ما كاتو عذر أيما تينزنبا إنما كوسا تينزن بيرو ولونا أبيلي عذر منافق دمانو فأعرض عنه النبي صلى الله عليه وسلم كرد شاق فقال أأذن لك رأيزن جكنا لنمنينو فأنزل الله عز وجل تجيك من ليسر آية ومنهم يعني من المنافقين دين من يقول إذن لي من التخلف في التخلف ورأيزن شيء لينبك رودرو ولا تفتني ببنات الأصفر نعم واندوا بيورو يكمي ولا تؤثرني ألا في الفتنة سقطوا ونكمان شكما شمن الليتر اشتمار فتنة رجورو نوي ونوزي ونيا نبتنزل فتنة قرار الشما دي كوسان منافق درو غاون غيغور ألا في الفتنة سقطوا أي في الشرك شرك والإثم وقعوا بنفاقهم وخلافهم أمر الله وأمر رسوله
amari kama ya kanga yam ya khalafta da ha le tuduma ko zina de yo na'am ثم قال الله تعالى قوادي كمان دي أبي قلزو وإن جهنم لمحيطة بالكافرين تجي معناه اللي تبان زال لمبات نرجلو قسانا ديا أمريكا ما إذا أمريكا غير ديا عشيزات مطر وزنا لدن تجي كمان دي جزان زرايونو كانوا جهنم اللي يرى واجا سنديا دريز كل جندي جايبون مطبقة وجامعة لهم فيها سندي سما منافقادا كرديادا سما كانوا جهنم يسبتين دي كمان دي ثم قال سنديدي منافقادا أقول زين إن تصيبك حسنة نصرة وغنيمة أو كجي ناس ونديا منافقادا بيقول زين تسوءهم كارونزا كتجين تحزنهم أبي سيأدي نادا نغاورا كلات مرادن زاورا شيف وجنة دنوا جنة كري جنة نعم وإن تصيبك مصيبة قتل وهزيمة كتلا ينديا سونديا سواء أملا تشنو كنسر براء أن ينديا غنس ونديا أبي يقولون سنديا أبي يقول زين قد أخذنا أمرنا من قبل أدي برمان دمرا نجينا ندور دورتين أدي حذرنا هنقل جناي أي أخذنا بالحزم في القعود عن الغزو لتبا ندرش ما نقلا وشاكو علينا كو أنديا ساتا أم تدي أو بيان جوزي أنديا سوندنا ننجي يقول زينون قد أخذنا أمرنا من قبل أي من قبل هذه المصيبة نعم ويتولوا سندي ميزا دازا ولتي ميربروا وهم فرحون كارون زاكجا عندي لين ديدا أبيا يكل أو سندي سندنا سيمانو مسرورون بما نالك من المصيبة أو كنجا مسوانزا سوندنا كارون زاكجا ولتي ثم قال الله قل سندرا قل يا محمد صلى الله عليه وسلم لن يصيبنا أندياء سوندين إلا ما كتب الله لنا أو أندرو كمان دي روزنا دنيا قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا أو كمان دي روزنا دنيا نيندي نكتبا سولتي سو بينيون أو كمان دي روزنا سوندي مونجمبانا أي في اللوح المحفوظ والحفظ المحفوظ كمان دي كل روز هو كمان دي مولانا شمال علين ديو وحافظنا شمان دي سوريين كده سر شمان درتين نعم قال الكلبي هو أولى بنا من أنفسنا في الموت والحياة هو مولانا دي إمام كلبي عبير فسرنا رحمه الله كمان دير شما شي أولى شنان كارنوس كن ديرن جوزو دوون وعلى الله كما على ردي فليتوكل المؤمنون مؤمنان لمرضى سما كما على رلوزا كنسر نشان زو سوندينا كذا كل سندرا قول يا محمد هل تربصون بنا تنتظرون بأين يندي غرغر وأيها المنافقون منافقات إلا إحدى الحسنيين أو نديلا رنفل إما النصر والغنيمة أو الشهادة والمغفرة كمان يندي نمنو غرغر يادونو أو ندين فالدمان إما كنصر فندي غنيمة كذا فندين أو مكو كرجاين عندها شنو شهادة زنا نما رجاين كمان يبيون يجاورجن ندين فالدمان قال وروينا عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال تكفل الله كمان دي ضامنتنا لمن جاهد في سبيله على ننكر كدود رسولنا لا يخرج شافانز سكرين من بيته فانزل إلا الجهاد في سبيل الله هذا ما ننكر رسولنا وتصديق كلمته كلمة كمان دي دو نزاسر رسولنا دونه أن يدخله الجنة كمان دي شازلنا رسكين معناه شانور ولنا أو بيا شنير ولنا يرجعه إلى مسكنه فانزل سلونا دركلوا سلي كمان دي شاكلكشن الذي خرج منه مع ما نال من أجر أو غنيمة ترمس وندين أو بيشاتنو زنا نيما معناه لو نزار الديرو تمر والجنبا نجيدن فلدما ثم قال الله عز وجل ونحن نتربص بكم كنغاي مدرو كمان دي يقول لي سندرونا دي قل سندرو قل لي هل تربصون بنا الا حد الحسنيين ونحن نتربص بكم احدى السوءتين عندي غرغر يندرو نجيدن فلدم ان يصيبكم الله بعذاب من عندي عزاو كما ينديا سوندو فيهلككم كما هلك الامم ام يندينكم مرد يزنا دي عزاو كما يسرسان ينديا يتايدين او بايدينا او سرون ديلان او عزاو دون ناشان ديلان ينديا سوندين ada isandiro gulleno كمان اما عزاو لا سمي نيسن ينديا يتايدين او سرمكون ديلان سرمكون كنغاي مساوان زي ما او بايدينا ابيلي سونديان بأيدي المؤمنين إن أظهرتم ما في قلوبكم أو كارون ده كوسان منافق نقولوا ده فتجوا سلمان ينديا قدام منافق شنين ينديا لكن كمان ده سندرو قلنا فتربصوا ينديا غرغرنو أنديا كتو سواندينو
inna ma'akum an dinya ni rubtara mutarabbisuna gargarnyen ngirin falnyen dia swandi azawdu aw jazar yaji qala al-hasan fatarabbasu mawa'id ash-shaytan inna mutarabbisuna mawa'id Allah min idhari dinihi wa istisal man khalafahu yande gargar no kuma aw chatana nyandiro zai zina madu ande aw kumande ilmuazad ro ko dina mal garnyen wama mana'ahum kumande na'am farqa na'am qal كمان يقول جن كل سندرة قول يا محمد أنفقوا طوعا أو كرها شاد ما هذا أبي معنى زلو شي جد بن قيس ده ولا ينبه أما يندي أبنا لمن نقول زو كمان ده أنفقوا طوعا أو كرها كلا حنقل نمن أو دولن لمن نشتلوم مولنا ياي لن يتقبل منكم يندي أو دون على نكرون تدوار كمان ده سمو ينبه أبيرو لن يتقبل إنكم ينديدو كنتم يندي واللوا قوما فاسقين كلام كتور واللوا تور أبي كلام كتور نم نفوق نزلت في جد بن قيس حين استأذن في القعود قال أعينكم بمالي يقول إن أنفقتم طوعا أو كرها كمان دي سموي من دا سمان فلا هنقل نمير من تتلوم أو دولين تتلوم من دا سمان تمين با كمان دي يقول جن وما منعهم سنديا أو كمان دبسي كمان أن تقبل منهم قراءة جمهور حمزة والكسائي عبيرو قراءة سنديد أن يقبل منهم قراءة أن تقبل منهم أوصلتلون ركمان مور واتر نفقاتهم صدار عبيرو لي إلا أنهم سنديد كفروا أنغرزانا درو كردزانا بالله كما لا ورسولي كنغايم ديرو كردزانا سروازا أرمنا كركمان دي أوصلتلون موروا شرط قبول العمل أبي mara titilu kanga ma gadan kirdi da wasu turuna da yole wane kirdi da awla su an fukona ya zan su dinan su wande athana wal hasan su awangalan sun zu taso shuhura su arma lera wa adi zuba ba ay al mani'u min qabul nafaqatin kufruhum nirdin zadon wala yasruku biyun zai ladin de wala ya'tuna as-salata sala raisin ba illa wa hum kusala sandi sulayyadun sala raisin طيب متثاقلون نم سليلان أبرو لي تثاقل لأنهم لا يرجون على أدائها ثوابا يا وندي أمسي فلان سرر يشنبا قل زينا كاركيشو ونيا مقاصة ماذا ولا يخافون على تركها عقابا سلا أركول تدر أنقوالا سياس وندي سرر إزاي هذا من أبو كادر فإن قيل وني كم لا يقول لنا على إيمان فرضان وني كم لا يقول لنا رول لنا أبيري لي كم يقول جاء كيف ذم ذم الكسل في الصلاة ولا صلاة لهم أبيرو كمان دي سندي صلاة رئيسية سلية صلاة رئيسية دايما صلاة ما قوتين بدا سلية ولا مزكاة دا سمان يقول أبينا كارنجير يقول لنا قال تجيلا الذم واقع على الكفر ذريتن زاد نردي درون الذي يبعث على الكسل ما نمسلين سندي رسولنا درون فإن الكفر مكسل شنردي دو كما سلية رسولين والإيمان إيمان منشط كما مزكتين عديون قال الله ما يقول جونا ولا ينفقون سندي أنفقسين بدي منافقار إلا وهم كارهون وازن هذا صوت لأنهم مقانا ما زين بدرون لأنهم يعدونها مغرما ومنعها مغنما سندي كما أو سدا أنا نكرت لولو على ما غرام يرسولي أو لا كما دولة تلو بعد غنيمة رسل تبان سبسين درون ثم قال الله تعالى كنغايم ذلك من يقول فلا تعجبك وندنيا عجب سين وندنيا عجبني أردني ميديا أموالهم لمنازل سيدم قبنزا ولا أولادهم دلانزا سيدم قبنزا سوار سما الإعجاب هو السرور بما يتعجب منه يقول نعم وندنيا واي سما أردني مي وندكس كمي لمن قبنزا سو دلان قبنزا أبيرو إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا كمان دي سنديا أزواجل لمن دلارن إنالان كرو لا يرين بيجي فإن قيل أي تعذيب في المال والولد وهم يتناعمون فيها في الحياة الدنيا وني كورمالاي تورو أبي أزاول لمن الدنيا ترم سندي لمن دن فايدتين أو سرانا سدين مسكنا مكونزن أي مبان غنوتين دو ونانا داجي
جوار أبي يقول زوري من دي قيل قال مجاهد وقتادة في الآية تقدير وتأخير هناك دين آية لمبي تقدير منا دي دا أبي فلا تعجبك وندني أجمني أموالهم لمن نانزا صوت ولا أولادهم تدانزا صوت وندي أردني معنا في الحياة الدنيا دينك نغا غنا لندي إنما يريد الله ليعذبهم بها في الآخرة كمان دي سندرو دمان دي ترمچ سلان نم أشي صدق أزا وسنديات الشاس سوالدي كمان دي سندرو دوليا كادا چ كلا سنديلان كمان چيتو كمان وازا كولزا ليرا واجا أزا وسنديات سوالدي دياو اسكريني غيبو وقيل التعذيب بالمصائب الواقعة في المال والولد أزا وتنزار ليرا لنغيدي يونو إنما لمن كلام عدما كمان دي سالان كم لا دور أزا ورسلي جريبين لي لمن دي سالان ترمسورين دو فتين برو لاي وجب تادا أنزو سرانا كارون زرو أو تونا لوتونا ما أدو أنزم باوزلا أو أولا كنت لاشا سولو كارون زو كنت أرسم مع زاو قال الحسن رحمه الله يعذبهم بها في الدنيا جريبين لي بأخذ الزكاة منها زكاة شلان قتلان منها والنفقة في سبيل الله في سبيل أنفسهم التاسع وقيل يعذبهم بالتعب في جمع سبتن زدن تيدا زنغنو تيندون أد أزاون والوجل في حفظه كرو تشس نداو سبتنا يدن تشستا جتن زادن كرو أزاو كذا والكره في إنفاقه كرو تليقل زيا كارو كتا على صوت أد سمع أزاو والحسرة على تخليفه عند من لا يحمده كرو وساكر من شاس ونديا دوليانز كولزي لين أديكت ثم يقدم على ملك لا يعذره لما ترم سبس كولزي لجا أونغلا تلان سدي فو كمال الذي دجا كلا لما نرسب تدير كمان ديش أزواج شينغا وركولزنا أمشلان تم سديل أو سرانا سديل الله أكبر نعم وتزهق أنفسهم نعم وتزهق أنفسهم أي تخرج نسكن زال السلين وهم كافرون سندكر يا حالة أي يموتون على الكفر ثم قال ويحلفون سندية بالله على الكاشزوين إنهم لمنكم أي على سندية أدين دولار من كشرو سنديم من نار كاشزوين كمان دي يقول جن وما هم سندية منكم يندية دي يجسرون دولار سيبادي أبيرو أروزان قصان منافق كريم بي ولكنهم سندية قوم يفرقون يخافون أن يظهروا ما هم إنما الريادة قصان منافق كريم فتزايا سندية كل زين بادرو وإلا سندية يندية دي يجسي منافق قال كمان دي يقول جن لو يجدون ملجأ دنا لأنهم قراتيه حرزا أو حسنا أو معقلا أو مهربا نكسم لتيلا سواندين ولادا أو مغارات كل كولا أو مدخلا أو بيانا لا قاميا تليومن أو واتا إنيان زواندين با أمسي أشرين زانو زين با سواندين ولونا أو مدخلا لو إليه تشاكوا سوسال إذا صردروا قاسانا دن كراتانا دي لو إليه وهم يجمعون كمان دي سوسين ناركوا لذا نظروا قاسان أما نكراتيبا وكذلك قرأ يعقوب لو إليه لأدبروا قرأ يعقوب دن دا سماد مدخلا لو يجدون مدخلا من كراتنا قرأ يعقوب مدخلا أو عفوا مدخلا وقرأ يعقوب لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا قاورم لاس ولينا تشكوا عليه زانا غيبون وهم يجمعون حالة قول مسرعين سوسكوا عليه قراتنا كسانا كل درون معنى دو آية دي دونو أنهم سندير لو يجدون مخلصا نلا كلان زم ويسوندين نولونا منكم يندلا دنون ومهربا لفارقوكم نالي تيبا نالا لذا قراتيا دوما سنديا سوندين بالا سوندين نشكوا عليه زانا قوله تعالى ومنهم سندلا دي منافق دي من يلمزك في الصدقات نيا شروجين كلا سادا يكتيلا دن مالما يرى نزلت في ذي الخويصرة التميمي واسمه حرقوس بن زهير أصل الخوارج أمدون شروع كما عقيدة خوارج جاقلتين معاد وان يبزا من زاكودنا أقول لهم كما رسل جنبي
شار الشما قدين زاو جديبين لقصة زروا ونو لو يجدون ومنهم من يلمزك في الصدقات. قال أبو سعيد الخدري رضي الله عنه وأرضاه بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم قسما فينا ألا يكن جاء من أرض سلالا صورنا سلادرو سوادرو يكتل لدن أتاه ذو الخويصرة رقوس قلنا وهو رجل من بني تميم قبيلة تميم ميدين كم شرطين فقال يا رسول الله اعجل لهم. الله أكبر براء يدرو دي أو يوم ما نكن عدل اليمين داجي براء يقراز فقال ويلك يا يتم فمن يعدل إذا لم أعدل وكن قايم أتدما كن عدل أو سورة أمن ينغير ولنا ندكلا دينا كن عدالة سيدنا كمان دي شك لازم ما كن عدل دينار توتر شاكو نتود قد خبت وخسرت وكيواني مكو ديار ولني إن لم أكن أعدل وهي عدالة تكير ولا شكو مكو ديار نسما ولوا. قال نالا دي سيدنا عمر رضي الله عنه دراز يا رسول الله يا لايكن غاين إذن لي فيه فعدل إذن ورا شيء شعر كل داود كم جي أر مانا أر كنغا ما قلتين وا أر مانا منافق كنا أر مانا كم غلايا. فقال لبرا لي كل شعر روايات لها قليلا إسنا سورون زار منافق كاد على كنغا من سنجان وزنا سورنا تنقر نوزنا فلان منافق صاحب سر زرا قلزونا أدر سنجا يزروانو حتى لا يتحدث الناس ويقولوا إن محمدا يقتل أصحابه. وندي أمس واللي زنا عليه نفسه شيء محمد صلى الله عليه وسلم هذا وكن جاي مشين أدين درام سكين دكور أمشى زاسانا الماري زانا تشجين أرواتنا كار كله شعار. فقال له دعه فإن له أصحابا شكمار من أدون أمشى جامان بيجينا درجة يحقر أحدكم صلاته مع صلاتهم. zaman laishin sandiado no kamsha za sana marumiana sala za sanza namgularo sali zendono sala za rumia sala amruminno wasiya dilibiro le sala kururo sali zendo nkuburo sali zendo rumia triangle la makarudo numunafiq bay wasiyamuhu ma siyamihim asham gubunza ngudo arwaltin za de kururumiano asham kan murumin yaqra'una alquran luran karatide كان زارفاني ميا كان أجمع تري نقول رسالة ذكر زين دول لا يجاوز التراث ترقوا على بيا دوزا لا كوجي بالبران نار كرات كارولان دي كرات تلملان أما غيرن أصل درجة لوران كرات كارولان تجاش ما مارنجلاو. طيب برا عندي يونو أبي قول زون يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية أدين درفيات دون زين نمدي دونه علامة كافي كنيو ياري كنيو رجنا منم كلمة كاتشلين ديون ينظر إلى نصله فلا يوجد فيه شيء ثم ينظر إلى رصافه فلا يوجد فيه شيء ثم ينظر إلى نضيه وهو قدحه فلا يوجد فيه شيء ثم ينظر إلى قذيله فلا يوجد فيه شيء. هذا سماه كنيو يمانجل قد سبق الرفث والدمع آية كنيو دو مات سوستان عربية فيات كل جال يزنان بكتن من نبتانا بك ريز كم suksu kamzu kozina na da wuja shi suksu ba kamzu kozina kunyu da surin ba wanda adin lan lon zadiyan nam dayid aday rasulin qad sabaqa al farth wad dama ayatuhum yole dalil dono sandiade kam shaza sain am shaza sain mari num munafiq zalim dibin zad abi رجل أسود كملا كونغا سلمون إحدى عضديه مثل فدوي المرأة مكون زلادن بيبين زلادن أو بيبين كم غاتا علامة غنجي كامو يدي تشدو نشام كما تلاي أدا يرو مكون زلادن أو مثل البضعة تدردرو تلرجن أد قرآن زادي يخرجون علي حين فرقة من الناس يخرجون على حين فرقة من الناس سبيل صلو فتنة زاد بريزين خوارج دون وقت أمسر تلم زاد يقتنع زمن فتنة سيدنا واليا سيدنا معاوية وعزنا يمدع شلو. قال أبو سعيد الخدري رضي الله عنه شما تبارا دين حديث عارف عن أبي قل زون فأشهد ويش أني سمعت هذا الحديث من رسول الله حديث هذا شيء على كنجا من سبحانه. وأشهد ويقرشان ينون أن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قاتلهم
khawarij da sai na wali kriuzu ana ma'ahu wusau sai na wali la du sandiya kriwe ngawo chechezi kamzu ko zina idin de sai na wali fa amara bidhalika ar-rajul fa yono barano kam sifa zingai ngai ala kinga mandira kulzina sai har suran zana to yono barano fa wujida yono barano sa leza baraza sata sod fa utiya bihi hatta nadartu ilayhi ala na'ti rasul alladina sifa jiri ala kinga min kulzina kakkal afiman boguzi yoro baraza shito sod ku sai na wali ngaraza sha turiye sha chanina inga wala arishi ma am khawarij har kuro khawarij ngeji sun zafaltain ngoy sura musulmai lan kuma rab ila kaladi na yalan samman sandin bai kalan zaro andi khawarij gul zain ba su zar fallata yo la jiribin noyen adin am gade samaru zana kan zaman galawo abiye am gade abiye titu sariya illa kan zaman galawo kan zaman cirewo adiyen kurunda ale musulma da chanin rahma ba an jimal tibaro she muslim shin ashhadu an la ilaha illa allah shin kuru yanzana muslim don ashhadu an la ilaha illa allah inda chejin ratin da manzur goy har sandi man khawarij do zaman adi lambe bula kaladi na ala nasandi ba da ba su za fa fallata bula allah su zangai bula tula su zangai su za fa fallata kuru su dono kartu muslimi fanja arjijin ma sandi zain ma su akai sale ta gogoza su dibi gozaya ande khawarij gozaya ndu sandi zain duban sandi zain ba su barra lamma su helu kartu sun zar sakina musulma da canin kace musulmai da yaksai sidiyamen kirbiya da sandiya bana zai abi kirbiya da sandiya bana tun zar ashen wande musulma da cin zakilla tarawal zero go shi kuma hangal funo wuno kala dina yalla bula musulmai da samma shi mafitina bula kirbiya da fitina ba da adina kada musulmai ilmu gana da samma taron zagar sabta tafsa a wanga yidin gayin shubuhat a wajibi dibir idan bala musulmai da isa yanzana musulma da cani num kongati zambe ron abir le za yahudiya kuma yan jara musulma da cani madan le za yahudiya da kiri zai balala na dole tuma le zai ba bala musulmai din bamla ganaza amla cenin amla duwazain tadasu kama waso ad halzaw na'udhu billahi min sharrihim wa fitnatihim na'am قال الكلبي رحمه الله قال رجل من المنافقين يقال له أبو الجواب لرسول الله صلى الله عليه وسلم لم تقسم بالسوية فلما يدا في السادس سبي ونعدا لهي يم غزوة أويد تبكر وقيل حنين لن وعونوا حنين لن والله أعلم فأنزل الله تعالى ومنهم من يلمزك في الصدقات أي يعيبك يزرين أو شروج في أمرها وتفريطها يكتم ويطعن عليك فيها نعم يعني أن المنافقين كانوا يقولون إن محمد صلى الله عليه وسلم لا يعطي إلا من أحب كم سرانا رجنبان أكدي حكمة صلى الله عليه وسلم على سيدي حديث بيجي إني لأعطي الرجل وهو أبغض الناس إلي وأمنع الرجل وهو أحب الناس إلي أم لاد أكلهم لإيمانهم من كم لاد كوسان منافق كرتين زين بجادون شر أي مسدين يرو ولونا تشتو إسلام دمان سلين لادي أبي مشروع يمي إيمانا دنوادرو دمبون زبا سورة سواء لادن sahabi la muslim di isu islam mukarra le za kiri jarta gani ma chodo na shuro chodo abiya tuwono ade gani ala wari man kala gunya baya agoko wa adin diga ko nya man ma to soro bi moro wa no tumaro wa adin kama ri kiri tumango nya ade nan kor adin duro ga kinde ndeybo na'am qara yaqub yalmizuka haythu kana ay yaruzuka بمعنى يختبرك نعم قال فإن أعطوا سندكما من أفكار دي أعطوا منها سندر أولاتيا رضوا كارون ذاك جديد كدك نفسي وإن لم يعطوا منها إذا ما ننسيرا إما تيرو ولون عادي إذا هم يسخطون كارون ذاك كتوا منا زين على نكارتنا يكادا ودو
ya adai mana zin sigame sanja wala so ndina anda ale kidik namsen am gade so ndin ya kalnan da ad hal munafiq kedo na'am qila in u'tu kathiran fariqu wa in u'tu qalilan sakhabu ad hal da qal kaman da guljin walau annahum chasandid radu kasakada ardiyada ma atahum Allah aw kaman da sandiro cinadu wa rasuluhu kun ga yanda sandiro cinadu kasatta gwada ay qani'u bima qasama lahum Allah wa rasuluhu ala andiro tinar kasanyana gana ya akan ga yanda sana kasanyana gana ya gullada wa qalu sande cha gullada hasbunallahu kafir akmala andiya city aw andir gana cina tirmaye baraka mai man de guljin sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu kuma de andira fadlan da cin kan ga andira fadlan cin ma nahtaju ilai awalan bai tana da kuma de fadlan andira cin ne fande ne na ila Allah raghibuna ande kuma alai lamar sirana kan ga misrana adin maradin ge wanya awge de maradin de ba yaqinno ande no nyana kuma de fadlan zan andira cin duro bi an yuwassi alaina min fadlihi fadlan zan kuma de salalayan andiro wa yughnina an sadaqati wa ghayriha min amwali an-nas kuma de fadlan zan andiro ci salar da bace mbar walnyen zakka amma so ganima so kuma de fadlan zan andiro cin jawabu law لو ده سؤال ولو أنهم سرعة رضوا قلتنا ماذا لأنه لو ده حرف شرط أو أداة شرط لابد له جواب وجزاء فعل الشرط وجوابه نقول جمال أبدا لكان خيرا له ولو أنهم ولا سندر كسد كدا أبي جزاء خيرا لهم شماليا سندر خير وأعود عليهم كمان دي كورو سندر قديما تشندي كيفون والله أعلم ربون دير بلا دنا نعلم دايين نسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعل أعمالنا كلها لوجهه خالصة لا رياء ولا سمعة وأن يكفينا شر أعدائنا وشر كل من يريد بنا شرا وأن يرحم موتانا ويشفي مرضانا ويقضي حاجاتنا وييسر أمورنا ويفرج كرباتنا ويجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ومن كل بلاء عافية ومن كل سلامة وأن يجعل كل قضاء قضاه لنا خيرا وأن يجعل حاضرنا خيرا من ماضينا ومستقبلنا خيرا من حاضرنا وأن يغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا ولمشايخنا ولذوي رحمنا ولمن علمونا ولمن أحبونا في الله وأحببناهم في الله وجميع المسلمين وأن يقينا كيد الكائدين وحقد الحاقدين ومكر الماكرين وحسد الحاسدين ومن أرادنا بالسوء أن يشغله بنفسه وأن يكيده في نحره وأن يجعل تدبيره تدميرا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بجنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أبقيتنا واجعلها الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم زينا بزينة الإيمان وحلنا بحلية التقوى وأكرمنا بالحلم والعلم وجملنا بالعافية واجعلنا اللهم نخشاك كأننا نراك واكفنا اللهم شر من يقدر علينا ولا نقدر عليه فإنه لا حول لنا ولا قوة إلا بك وأنت حسبنا ونعم الوكيل اللهم إنا نعوذ بك من درك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء ومن موت الفجأة ونعوذ بك اللهم من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا رب العالمين اللهم اصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان اللهم اصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان اللهم ول على المسلمين خيارهم وكفيهم شرارهم يا رب اللهم اصلح ذرياتنا وجميع ذريات المسلمين يا رب العالمين اللهم قنا وإياهم فتن الشبهات والشهوات وفتن آخر الزمان يا رب العالمين اللهم استرنا بسترك واحفظنا بحفظك وكلأنا بعنايتك وتولنا وتولى أمرنا وأمر كل مسلم ومسلمة يا رب العالمين واغفر اللهم لنا ولوالدينا ووالديهم ولجميع المسلمين واشف مرضانا وجميع مرضى المسلمين يا رب اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك وغننا اللهم بفضلك عمن أغنيتهم عنا يا رب العالمين اللهم حسن فروجنا واحفظ أعراضنا وقنا شر أنفسنا يا رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم
والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.